مرحبا أصدقائي، اليوم بدي أحكي عن غذاء مهم لطيور الزينة بشكل عام، وخاصة طائر البادجي وهو البيض المسلوق. هناك 3 طرق لتقديم البيض المسلوق للطيور. الطريقة الأولى، نقوم بسلق البيض لمدة 20 دقيقة ونبرده، ومن ثم نقوم بقسم البيضة من النصف إلى قطعتين ونقدمها للطيور، لأن هناك طيور لا تتناول البيض المفروم بشكل ناعم أو المخلوط مع البقسماط. الطريقة الثانية، نقوم بسلق البيض وتبريده وفرمه بشكل ناعم وتقديمه، أو فرمه بشكل ناعم وإضافة ملعقة من البقسماط إلى البيض بحسب الكمية. أصدقائي، يجب علينا مراقبة طيورنا ومعرفة طريقة تقبلهم لتناول البيض، لأن البيض عنصر غذائي مهم لطيورنا، خاصة في مرحلة الإنتاج وإطعام الفراخ. فإذا كانت طيورنا تغذيتها ضعيفة فسوف تنتج فراخ هزيلة ولديها تشوهات. يقدم البيض المسلوق للطيور مرة أو مرتين بالأسبوع، ونترك بين الأيام فاصل لكي لا تمل الطيور، وخاصة طيور البادجي لأنها شديدة الحساسية. لا يقدم البيض بشكل يومي ومتكرر في الأسبوع، لأن كثرة تناوله يسبب فرط في زيادة وزن الطيور والتشحم عند الذكور أو التليس عند الإناث. أيضا لا يقدم البيض للأنثى أثناء وضع البيض، لأن في هذه المرحلة قد يتسبب البيض في احتباس البيضة داخل بطن الأنثى، فنستبدل في هذه المرحلة الخضار مثل الخس بتليين بطن الأنثى. وعندما تنتهي الأنثى من وضع البيض نقوم بتقديم البيض المسلوق يوم يوم لا حتى يكون الأزواج بصحة جيدة ويعوضوا نقص الكالسيوم في جسمهم ومستعدين لإطعام الفراخ. أما عندما تفقس أول بيضة نقوم بتقديم البيض بشكل يومي، ونحرص على تبديل البيض يوميا خاصة في فصل الصيف حتى لا يفسد ونخسر الطيور، لأن البذور في هذه المرحلة لا تكفي لتغذية الفراخ تغذية شاملة، والبذور تستغرق وقت أيضا أكثر من البيض حتى تهضم من قبل الأبوين. في هذه المرحلة ضعف التغذية للفراخ أو الأبوين قد يتسبب في موت الفراخ أو أحد الأبوين بسبب ضعف الجسم لا قدر الله. وفي بعض الحالات قد ينتج لديك فراخ مشوهة ومصابة بمرض الكساح بسبب نقص الفيتامينات المهمة لبناء عظام وعضلات الفراخ، مما يتسبب في ضعف قدرة الطيور على الطيران أو عدم قدرتها على الطيران بشكل عام. للبيض فوائد متعددة. يحتوي البيض على اليود وعلى نسبة عالية من البروتين الذي يعتبر عنصر هام للعظام والعضلات والغضاريف والجلد والدم. يحتوي البيض أيضا على فيتامين بي 12 الذي يعمل على نمو خلايا الدم الحمراء، مما يمنع إصابة الطيور بفقر الدم. يساعد البيض في تحسين رؤية الأعين، لأنه يحتوي على فيتامين A الذي لا يمكن أن تستخلصه الطيور من الحبوب أو بذور غذاء الطيور فقط. يحمي البيض جسم الطيور من الفيروسات، لأنه يحتوي على كمية كبيرة من الحديد الذي يلعب دورا هاما في حماية الطيور من نزلات البرد، ونقص معدن الحديد عند طيورك يتسبب في ضعف مناعتها. يحتوي البيض أيضا على ثاني أكثر المعادن المهمة التي يحتاجها جسم الطيور بجانب الكالسيوم، وهو الفوسفور. لذلك لا يرجع ضعف العظام عند الطيور والفراخ بشكل خاص لنقص الكالسيوم فقط، لكن قد يكون نتيجة لنقص معدن الفوسفور أيضا. يساعد البيض أيضا على تعزيز الخصوبة الجنسية عند الطيور، لأنه يحتوي على حمض الفوليك.
Mira, corta.